سلامات. بتعرفنا عن حالك؟ مرحبا، أنا عمر ضاحي، أستاذ الاقتصاد في جامعة هامشير في الولايات المتحدة. أهلا وسهلا فيك. كنت حابب أسألك إنه كيف شايف إنه ممكن يكون في حوار بين السوريين اليوم بيحمل جدوى أو بيحمل معنى بالنسبة لك؟ أنا بشوف إنه أهمية الحوار هو إنه يأكد على دور السوريين، المجتمع السوري كفاعل أساسي في تقرير مصيره. الحراك اللي بلش بال 2011 أحد أولوياته كان إعادة دور وإعادة صوت أو إطلاق صوت السوريين في تحديد مصيرهم السياسي والاقتصادي والاجتماعي. وأحد الكوارث اللي تسببت فيها الأزمة السورية والحرب في سوريا هو تهميش السوريين بتقرير مصيرهم. صار في دول وأطراف استبدادية وإقصائية عم تقرر مصيرهم، صار مهمشين تماما من إدارة القرار. صار في تفاوض على السوريين، على أرواح السوريين وعلى أجساد السوريين بين دول عم تتفاوض بين بعضها بدون أي صوت للمجتمع السوري. فبحس إنه هي المبادرة أو مبادرة الحوار السوري هو لتأكيد استعادة المجتمع السوري كفاعل أساسي في تقرير مصيره. وبتصور بعد 8-9 سنين حرب صار من اللازم والضروري إنه يكون في هالمبادرة، لتأكيد إنه مو بس السوريين قادرين إنهم يندعوا للمؤتمرات ويحكوا 5 دقائق، لا، هن يكون عندهم المبادرة بتحديد أولوياتهم، إن كانت الأولويات على المستوى المحلي أو المستوى المناطقي أو الوطني أو حتى خارج الوطني، حتى يقدروا يأثروا على المجتمع والمنظمات اللي هي صارت فاعل أساسي في تقرير مصيرهم. حوار بظل نزاع مسلح، شو هي الضمانات لأنه هذا الحوار يوصل لنتيجة؟ كيف بتشوف الشروط الموضوعية؟ كيف ممكن يكون أهمية البحث، أهمية الحوكمة تبعها هي الحوار ليكون فعلا بيؤدي لنتيجة مقارنة بمبادرات سابقة كتير صعبة؟ طبعا هو موضوع صعب، يعني لو ما كان موضوع صعب كان نجحت المبادرات السابقة، لأنه في أزمة هيكلية، في حرب، في قوى تسلط وقوى استبداد وجيوش في سوريا عم تمنع هذا الأفق، يعني أو عم تشكل حاجز أو عم تشكل إحباط عند المجتمع السوري بسبب الأزمة والكارثة السورية. إنما بتصور إنه المرحلة هي فيها فرصة لأنه المجتمع السوري يستعيد زمام المبادرة، بسبب إنه اتضح للكل وخصوصي باللي صار آخر سنة 2-3 سنين إنه المراهنة على القوى الاستبدادية مهما كانت، إن كانت داخلية أو خارجية، هي مراهنة فاشلة أدت إلى تدمير المجتمع، إلى تدمير الاقتصاد، إلى اقتصاديات الحرب، إلى المتاجرة بدماء السوريين. فالمراهنة الوحيدة هي لازم تكون على المجتمع السوري إنه هو يعمل هالمبادرة، لأنه حتى لو تصورنا إنه في نوع من الاتفاق السياسي أو الانتقال السياسي، حتى لو كان هذا الانتقال بنوع ما أدى إلى انتقال إلى مرحلة ثانية، قد يعكس توافقات نخب معينة أو دول معينة ما بتعكس وجهات النظر أو أولويات الشعب السوري. ففي حاجة ماسة لأنه المجتمع المدني السوري يتفق على هو قواعد اللعبة بحد ذاته. الاختلاف والصراع السياسي هو شيء طبيعي بكل المجتمعات، المشكلة إنه كيف فينا ننقل الصراع السياسي والاختلاف اللي هو طبيعي كتير من الأدوات العنفية إلى الأدوات السلمية. فبتصور إنه أهم المخرجات اللي ممكن تطلع من هذا الحوار للمجتمع المدني أو للحوار السوري هو إنه يكون نموذج لسوريا المستقبلية اللي بدنا إياها، اللي هي جامعة للكل، اللي هي غير إقصائية، هي تضمينية، اللي هي بتحاول تناقش بشكل علمي، بشكل مبني على دراسات، مبني على تحليلات، مبني على معرفة عميقة بالمجتمع السوري، واللي تبني عليه لحتى تطرح أولويات وتتناقش على هالأولويات. برأيي يعني عندنا فرصة إنه نعطي مثال لسوريا اللي بدنا إياها بالمستقبل. كيف ممكن النتائج اللي عم تحكي عليها تترك أثر أو تواجه مجموعة من القوى، قوى التسلط اللي سميتها، اللي عم تفرض أجنداتها بالقوة وبالعنف
مقابل حوار عم يطرح أفكاره بطريقة سلمية معرفية؟ يعني الطريقة الوحيدة هي إنه يكون في فعلا إيمان بهذا المشروع. إذا كان في إيمان بهذا المشروع وكان في وحدة وكان في قوة ضغط، أو قدر هذا المشروع يطلع بقوة ضغط، ممكن يأثر، ممكن يعطي صورة مغايرة أو خطاب مغاير أو سردية مختلفة عن السرديات اللي موجودة هلأ. أغلب السرديات الموجودة هي إما سرديات من قبل دول معينة، أو إما سرديات بتنتجها المنظمات الدولية، اللي هي كلها هي طبعا سرديات مهمة. إنما في صار واضح بكل العالم إنه في تغييب للمجتمع السوري. فبتصور إذا في التزام، حتى لو كان من ضمن مجموعة غير واسعة كتير، إذا في التزام بعمل جدي، وإذا في التزام بقضايا محورية شاملة وطنية لكل السوريين، وفي كمان رغبة بأنه تنفتح هالأمور وتنفتح المخرجات الحوار للنقاش بشكل علني، بتصور ممكن هذا الشيء مع مرور الزمن، مو مرور الزمن على المدى البعيد، حتى على المدى القصير المتوسط، انه ينتج شيء مغاير. وسائل الاعلام، الصحفيين اللي عم يدرسوا سوريا، في عطش عندهم لسرديه مخالفه للسرديات هي. صار الوضع السوري الجيوسياسي والتغييب اللي عم يصير للمجتمع السوري صار واضح للكل. فبرأيي إذا في التزام وفي عمل جدي، ممكن يكون في مرجعية مختلفة للمرجعيات والسرديات اللي مطروحة حاليا. بده عمل وبده جدية وبده متابعة، بس هذا اللي متأمل إنه يطلع من الحوار. شكرا كثير، شكرا دكتور عمر، يعطيك الألف عافية. شكرا لكم.